شيخ لابد تشرحون هذه الأكلة للشيخ شمائل، ما هذه الأكلة وماذا في الوسط هذا ماذا يوجد؟ النور ومرق وش اسمه سمك. ما شاء الله. فضل عائشة على سائر النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. ما شاء الله. هذا يسمى ثريد. هذا هو الثريد اي الذي ذكر في الحديث. نعم. ادخل ما شاء الله ما شاء الله. هذا الثريد وفي الوسط هو المرق. ما حطيت له شيء من ذا. الشيخ مبتسم جزاه الله خير. نعم. اقول الشيخ مبتسم ما شاء الله. تبسمك في وجه أخيك صدقة. يا مرحبا. أنت محبوب جدا في الخليج وفي السعودية. اي نعم. نحبه وندعو له الله يوفقه يا رب. اي نعم سبحان الله. لابد أن نشكر جود أختر الذي عرفنا بك. هذا الملحد عرفنا بك يا شيخ. الله يسعدك يبارك فيك. الحمد لله الحمد لله.